السلام عليكم، معكم خديجة. القصة ديالي بدات ملي كانت عندي 19 عام. المهم باش نقربكم مني أكتر، أنا واحد البنت اللي حدودية، عندي صحاباتي، ما عنديش شي صاحبة اللي قريبة، يعني المعارف ديال المدرسة اللي كندي بهم الطريق ونجيبها لا غير. العائلة ديالي مزيانة الحمد لله، مزيانة كعائلة، أما بالنسبة للحالة المادية ديالنا فكانت بسيطة جدا. العائلة ديالي كتكون من أمي وبا وجوج ديال خوتي دراري، أنا البنت الوحيدة في وسط منهم. صافي من بعد ما خديت الباك كان ضروري خاصني نخدم شي خدمة باش نقدر نوفر باش نقدر نعاون راسي، نقدر ناخد بوليكوبات، نقدر نوفر فلوس ترونسبور باش نعاون راسي. مهم يعني خدمة كيف ما كيقولوا بدوام جزئي اللي غادي نقدر نقرا. درت لافاك أصلا باش ما نكونش مزيرة، باش نقدر نخدم ونقرا او ميم باش ما نزيدش الباب داك لي شارج ديالي تا هو. ما عليناش، بقيت كنقلب على خدمة اليوم غدا اليوم غدا حتى كنلقى واحد الخدمة في واحد الريستورون. يعني انا ما عنديش درايه بالطياب او بهذا العالم هذا. خدمت كسيرفور، بديت الخدمه الشهر الاول الشهر الثاني، وديما كنت كنلاحظ واحد السيد كيجي يعني كليان ديال الريستو ما كيبدلوش، كيجي تقريبا كل نهار بنهار. مهم كنشوفوه بزاف، يعني باين عليه شخصيه تبارك الله، عنده حقه مزيان من الطول من العرض من الارتفاع من المساحه، يعني تمناه اي بنت. انا ما عمرش راسي بتا شي حاجه من هادشي، يعني ما عندي سوق في هادشي هذا كاع. المهم كل مره سلام صباح الخير مساء الخير، صافي ولينا حنا كنعرفوه في الريستور ديجا. لقيتو كيجي انا ملي بديت الشهر الاول الشهر الثاني صباح الخير مساء الخير، هضره عاديه. صافي من بعد تطورت الامور، ولا كيضحك معايا تيجمع معايا تيجي خارج تيخلي ليا بوربوار ولا بحال هكا. حتى لواحد النهار جيت لعندو كالعادة ديت له الطلبية ديالو، وهو يقول لي الله يخليك خديجة بغيت ندوي معاك واحد الدقيقة إلا كنتي مسالية. قلت له مرحبا سيدي امر. انا ما توقعتش كاع، ما في بالي حتى شي حاجة. قال لي الهضرة طويلة، الا كان ممكن خلي لي النمرة ديالك انا غادي نتواصل معاك ونقول لك كلشي. قلت له واخا مرحبا، انا جاني فضول، ما عرفتش صراحة الله شنو هو هذا الموضوع اللي غيقدر يجمعني به. المهم خليت له النمرة ديال التليفون، مشيت نكمل شغالي ودخلني الفضول. ياك لاباس شنو يكون باغي هذا، ياك ما درت له شي حاجة، ياك ما عرفتش، عييت نفكر ما طاحتش، ما جاتني حتى شي فكرة في بالي زعما شنو يقدر يكون الموضوع اللي غيهضر معايا فيه. ما علينا، بقات هكداك الامور. مشيت في الليل، انا كانت سالي خدمة مع التسعود، صيفط ليا ميساج سلام سلام، انا نقولوا ياسين، نسميوه ياسين في القصة، انا ياسين. وعليكم السلام خويا مرحبا، كي داير بخير، كي دايره مع تمارا تا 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 تا. قلت ليه امر ياك لاباس. قال لي بصراحه انا شحال وانا باغي نهضر معاك، وانا راني كنت هاد الشهرين كامله وانايا رامي عليك العين ومراقبك ومراقبك ادق التفاصيل ديالك وحركاتك وشخصيتك وتهدا ونيني نانا. المهم خلاصة الأمر قال لي أنا راني باغي نتزوج بيك. أنا صدمت صدمة عمري، ماشي نقول لكم آخر حاجة كنت كنتوقعها، وما كنتش كاع كنتوقعها. صافي ما جاوبتوش لدرجة ما عرفتش ما نجاوب، نكتب ونمسح نكتب ونمسح نكتب ونمسح حتى لي سديت التليفون ونعست. لغدت ليه لقيت زرابي ديال الميساجات، جاوبيني ياك ما غلطت معاك في شي حاجه، سمحي لي الا انا ما سحابليش غادي تقلقي مني، سمحي لي الا تماديت، انا راه باغيك الحلال، انا ما باغيش نتفلا طاطا نينين انا. قلت ليها ودي سمح لي، حتى خرجت من الدار صافي نضت فطرت لبست حويجاتي وتوكلت على الله. كان عندي واحد لو كور في لافاك، وفي العشيه حتى الجوج عاد غادي نمشي للخدمه. المهم خرجت مشيت لافاك وصيفط ليه فوكال، قلت ليه ودي يا ياسين انا راني تصدمت، ما عرفت ما نقول لك صراحه الله، ما توقعتش هذا الشيء، وانا ما عمري فكرت فيك بشي طريقه ماشي هي هذيك، ولا ماشي خديت منك موقف ولا شي حاجه، بالعكس انا غير ما عرفت شنو نقول تصدمت وهذا. قال لي خدي وقتك،
جاو فكريتها زعما فكري بخاطرك وردي عليا، ها النمرة عندك. ما علينا صافي، جلست كنفكر، صليت استخارة وقلت علاش ما نقدرش علاش غادي نرفض هاد السيد، شنو اللي يخليني نرفضو؟ الحمد لله، يعني واحد اللي تقدر تمناه أي وحدة، لا من الأخلاق ولا من الشكل ولا من يعني من ما جيتيه ما تقدريش ترفضيه. دخل لراسي وبديت نفكر، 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 ها هو غيرجع يصيفط لي وبقى داك الموضوع مجرور لشي 15 اليوم، والسيد ما بقاش جا كاع للريستو. كل نهار كنقول ها هو يجي، ها هو ما يجي، ها هو يجي، ها هو ما يجي، صافي تا قلت عقيل هاد الدار ناقص من الريستو مني ومن كلشي. واحد النهار عييت صابرة وقلت صافي غنصيفطلو، أصلًا هو خلى ليا الكورة في يدي، ماشي عيب أنني نصيفطلو، وماشي بالضرورة ديما الراجل هو اللي يتخيّر في المرا ويختار، حتى أنا من حقي نختار. صيفط ليه ميساج: "السلام ياسين، بخير، هاني، فين غبرتي؟ مبقيتيش تجي للريستو كنتسناوك ما كتبانش، ياك لاباس ياك معيان؟" قال لي: "يا ودي خديجة لاباس، أنا راه غير ما بغيتش نحرجك، قلت حتى غتفكري وتردي عليا." قلت له: "يا ودي إلا كنتي باغيني للحلال مرحبا، أنا نفاتح والديا في الموضوع، وشوف نتا رستي مع والديك وقول لي وقتاش تقدروا تجيو." المهم هضرنا لواحد السيمانة ولفتو فيها، بقيت كنتسنى غير فوقاش ندوي أنا وياه، صافي بديت كنولفو كنفكر فيه، فرحانة بالموضوع. صافي قال لي: "راني غادي نجي السيمانة الجاية إن شاء الله، راني غادي نجي غير أنا وواحد صاحبي والوالدة ديالو." حيت أنا راني ما عنديش الوالد ديالي، والوالدة راها عيانة، راها ما كتقدرش تنوض طريحة فراش، وما عندي خوت، أنا الوحيد اللي عندهم، وأصلًا بعادين ما ساكنينش في هاد المدينة. غادي نجي أنا وصاحبي والوالدة ديالو راها في المقام د الوالدة ديالي. قلت له: "يا ودي أنا غنهضر مع والديا ونشوفو." صافي دويت مع والديا قلت لهم أشنو كاين، قال لي: "يا ودي ماشي مشكل، فيها خير." صافي وجدنا اللي قسم الله، ما إحنا أصلًا على قد الحال يعني داكشي اللي قدرنا عليه الله وجدناه، ولو أننا تكلفنا واحد شوية كما كتعرفوا على أي أسرة مغربية كيوجدوا يعني كيعناو بالضياف وبالخطاب بالخطاب خصوصًا. يعني كما كنقولوا تكلفنا علاش قدرنا، ودرنا لهم عشيوة مزيانة، رحبنا بيهم، ما كاين غير مرحبا وزيد القدام. دازت الخطبة مزيان، دازت الأمور هانية، أنا دخل ليا مع العظام، وليت كنبقي ندوي معاه، كيجي للريستو، ولينا كنخرجوا، أنا صافي بقات هكاك الأمور كتطور. واحد الشهر تقريبًا داز على الخطوبة ديالنا، وصافي قال لك دابا صافي أصلًا نهار الخطبة رسينا قال لك غادي يجي، وصافي المرة الجاية غادي يجي باش يجيب الخواتم والهدية وداك الشي، وغادي يجي يحاول يجيب معاه الوالدة ديالو والعائلة القريبة. صافي داك المدة ديال الشهر حنايا مزيانين غاديين أمورنا هانية، كنخرجوا كيجي عندي للريستو كيتعرض ليا كيوصلني، كنخرجوا كيجي عندنا الدار كيهضر مع با كيهضر مع خوتي، كيصوني على الوالدة ديالي. صافي دخلنا لحياتنا ولا جزء منها، وأنا كنقول ونعم الرجل. داز الشهر الأول، داز الشهر الثاني، وحنا عايشين فوق السحاب. واحد النهار ما هدرش معايا لمدة نهار، ما فتح ما تكونيكطا، نهار وليلة وأنا غادية نحماق. كنصيفط ونصوني ونعاود، ما هدرت وطلعت فيا النفس حتى تكونيكطا. ياك لاباس ياسين، فينك؟ واش باغي تحمقني؟ فين غبرتي؟ تخلعت عليك؟ قال لي: يا ودي خديجة راني مريض، راني عيان صهات ما خدامش، ما قدرتش نوض من بلاصتي، ما بغيتش الدوخة، ما عرفت شنو كليت، يمكن تسمم. المهم السيد بحال داخله الموت، انايا ديك الساعات كنموت نتوفى. قلت ليه: مالك؟ واش نديك للطبيب؟ واش خصك شي حاجه؟ واش هذا؟ قال لي: اجي غير لا بغيتي غير تشوفيني واش دير لي شي حاجه ناكلها، كيعرفاني بوحدي وهذا. انا الحب عامي للعين. صافي ما فكرت جوج مرات، مشيت لعندو وأنا عرفت ليا الدار، ما كانتش بعيدة بزاف على الخدمة ديالي. مشيت
مشيت عندو لقيتوه فعلًا مريض، وجدت ليه ياكل، قابلته حتى لشي 11 الليل صونيت على أمي قلت لها أمي راه غنتعطل في الخدمة، بقيت معاها حتى شي 11 ديال الليل، عاد رجعت فحالي للدار، لقيت أمي مخلوعة مسكينة عليا وكتسنى، قلت لها أمي راه تعطلنا في الخدمة، راه هادي راه هذا. داز داك النهار، صافي يلاه غد ليه عاوتاني وليت رجعت لعندو نشوفو كيبقى، وجدت له عاوتاني شوية ديال الماكلة، صافي ولفني ولفتو. بقات هكاك وليت صافي عادي كتجيني أنني نمشي لعندو، مادام مشيت المرة الأولى ومشيت المرة الثانية وما وقع حتى شي حاجة، ما ما تمادى عليا، ما فات الحدود، ما والو. صافي طمأنيت أنا وارتاحيت وقلت أصلًا هذا راجلي هو كيقول لي أصلًا أنتِ راكي مرتي ما بقى والو غادي نديرو عرسنا وهذا وطاطا نيني نانا. صافي ولفتها، مبقيناش كنخرجوا بزاف ولكن قلت علاش نخرجوا وعندنا ما نديرو في الزنقة، أجي نتفرجوا أجي نديرو أجي نديرو، المهم الخبار في راسكم. المرة الأولى، المرة الثانية، المرة الثالثة، مور المرة الثالثة جات المرة الرابعة، من مور المرة الرابعة جات الخامسة، المهم بقى داك الحال لمدة شهرين وحنا عايشين فيها كأننا متزوجين، وأنا فوقاش ياسين غادي تجي نديرو الخواتم، فوقاش ياسين نجمعو الوراق ونديرو العقد، فوقاش هادي فوقاش هذا، هو كيديني في داك الشهرين باليوم غدا اليوم غدا. من بعد شهرين السيد مشى سافر لشي خدمة، قال نسافر على ودي الخدمة وهذا، في داك السفر بحال هزيتي واحد وحطيتي واحد، ما بقى يرد ما بقى يجاوب ما بقى، المهم 3 أيام بعدا وهو غابر. النهار الثالث منين جاوب قال لي مالك شكاين فضحتيني، قلت له راني خلوعة عليك هادي 3 أيام وانت غابر، قلتي لي مسافر ما عرفتك وصلتي على خير ما عرفتك مالك، ما راني قال لي راني مشغول دابا وقطع. قلت راه مشغول هذا، المهم جا السيد رجع قالوا ياسين فينك، قالوا واش نتلاقاو، قالوا توحشتك. السيد ما كيجاوبني على نهار وإلا جاوبني كيقول لي راني مشغول. عييت نزول من راسي داك الافكار ديال انه داكشي اللي كنشوف وكنسمع ديال انه راه صافي ما بقى عنده بيا غرض، راه صافي كان باغي غير حاجته وصافي دابا ما غادي فهمتي غادي يسمح فيا. كنولي نقول لا ما يمكنش، كون باغي هادشي كاع ما يخطبني، كون باغي هذا طاطا نينيني نانانا. ما ظنيتهاش فيه، كنحاول نبعد من راسي هاد الافكار رغم انهم استوطنوا في عقلي. عييت صابرة، عاوتاني دام الحل لمدة شهر ما شفتو فيها ما هضر معايا ما سوق ليا، وليت داير لي كي جفاف، ما كيجاوبنيش كاع ولا جاوبني يقول لي مالك فرحتي لراسي راني مشغول. ياسين فوقاش غنتزوجوا، ياسين فوقاش غنديروا الخاتم، ياسين فوقاش غنديروا العقد، ويحن الله ويسهل الله وصافي من هاد المواضيع. واحد النهار اللي كنصنفو انه اسوأ نهار في حياتي، اسوأ نهار في حياتي كاملة. من بعد داك الشهر هذاك اللي غبر فيه، داك الشهر ساءت فيه الحالة ديالي والنفسية ديالي ولات تحت الصفر بسبب داك الغياب ديالو، أو أنا كنت كنظن بأنه بسبب داك الغياب الغير مبرر وبسبب داك المشاكل وأن العلاقة على وشك الانتهاء. ولكن داك النهار غادي نعرف الحقيقة. صافي ملي جاوبني هضر معايا بواحد الطريقة خايبة، بقيت نبكي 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 نبكي، صافي تا هبطت عليا غير الضبابة، جاتني الدوخة، ترد كنقول لك كنكذب راسي اصلا داك الشهر كامل كانوا عندي علامات ولكن انا كنكذب راسي، كنكذب راسي. صافي وليت انا كنلغي كاع الافكار اللي يقدروا يجروني لديك الفكره. صافي عييت صابره عييت صابره، داك النهار وانا تاكدت من اسوأ خبر في حياتي، اللي هو لقيت راسي حامله. يا ربي واش هاد الخبر، كي غندير نقولها لوالديا، كي غندير نخرج بين الناس، وكان غير باقيين عندنا مشروع الزواج أو باقي هاد السيد كيف ما عرفتو ما غنتخلعش كيما هكا، غادي نقولو للناس ها شنو غادي نزربو في الزواج وغنسترو الموضوع. لا، الأسوأ من هاد الشيء أن السيد ما بقاش كيجاوبني، خليت له ميساج أودي ياسين راه شنو وقع شنو وقع فكني اعتق شنو غادي نديرو دابا في هاد المصيبة. كنكتشف أن السيد بلوكاني
وبدل النمرة أو طفاها أو العلم لله. المهم أنا حييت نطير نوصل له والو. دازت واحد السيمانة وأنا صافي وليت فيها غادي نموت، ما عارفاش فين غادي نرد الراس ولا شنو غادي ندير ولا لمن غادي أني من غادي نمشي ولا شنو غادي ندير في هاد الحريرة هادي. دازت سيمانة وغادي يوقع واحد الخبر آخر اللي زاد نزل عليا كالصاعقة. أنا خارجة من الخدمة، التليفون كيصوني شي المرة غريبة، قلت واقيلا هو راه فرحت لواحد الوقت قلت ربما راه مشى له التليفون ولا تشفر له ولا طاح له ولا ما عرفت شنو، وراه دابا يلاه خدا تليفون آخر أولا كارت أخرى هو اللي كيصون. هادشي وقع، ما جاتش فين نجاوب على لابيل حتى صافي جاتني هاد الفكرة في بالي واقتنعت بها. جاوبت بلهفة ألو، كنقصو ديال واحد المرا. السلام عليكم. وعليكم السلام، واش خديجة هادي؟ ياه لالا شكون معايا؟ قالت لي واش كتعرفي ياسين؟ قلت لها ياسين؟ انا شتت الخلع هذيك الساعه. قلت لها شكون انت لالا؟ قالت لي واش كتعرفيه؟ قلت لها ايه خطيبي. وهي تضحك قالت لي شنو هو؟ قلت لها خطيبي. قلت لها كيفاش خطيبي؟ واش نتوما اللي ما بقات ما دير تلاح على راجل مزوج وتقول خطيبي؟ كون منين انت خاطبك انا شكون؟ ما بقيت عارفه اش نقول ليها. قالت لي انا راني مرتو وعندنا جوج الاولاد وعطيه اتساع ولا والله تنديكلاري ديك نصيفطك فين ترباي وكثرتو وسباتني وما خلاتش ليا هي وحدها واش اختها ولا اختو ولا العلم لله. المهم كيسبوا ويعايروا. قطعت عليها دازت الواتساب صيفطات لي التصاور ديال عرسهم، صيفطات لي التصويره ديال العقد وكتعاير فيا هي وداك اختو. ما قدرت نقولها حتى حاجه، ما قلت لها لا راه خاطبني وصيفط لها حتى انا تصاور، ما صيفط لها تصاوري انا وياه. ما قلت لها ودي راني انا راني حامله وراني ضايعه في حياتي، ما قلت لها حتى حاجه. بقيت غير كنبكي وغير غادا في داك الليل، غير غادا ما عرفاش راسي لا فين غنصد ولا فين غنمشي. والله يا ربي اش غندير في هاد المصيبة؟ الله يا ربي مع من غنهضر وفين غنمشي ولمن غنشكي؟ تسدو في وجهي كاع البيبان. ما علينا. بقيت هكاك مشيت للدار حالتي كأنني ميتة. خلعات امي مسكينة، مالك بنتي ياك لاباس شنو واقع؟ مالكي واش دابزتي مع ياسين واش مالكم شي حاجة؟ قلت لها امي راه حنا تفارقنا. قالت لي علاش ياك لاباس؟ قلت لها والو امي راهي ما يصلح لي صافي ما تفاهمناش وصافي الله يسهل عليك الله يسهل عليا وهذا صافي. قالت لها بنتي راحتك هي الاولى، الا ما كنتش مرتاحه صافي ما عندك ما ديري بهم، مازال صغيره ومازال تجيبي سيدو. ايوا طويتها مع امي هكا، وانا اللي في قلبي راه ما عالم به غير الله. مرضت في صحتي، ما بقيت كنقدر نمشي لا لافاك لا نقرا لا نخدم لا والو، شديت الركنه وجلست في واحد الاكتئاب اللي ما يمكنش. صافي ما كنقدرش نوض من بلاصتي، بقيت نقدر لا نوض لا نغسل وجهي لا نغسل راسي لا نوض نخرج لا والو. المهم مسكينة تحماق، نوض بنتي نديك للطبيب، نوض بنتي نديك للراقي، نوضي نشوف مالك، نوضي راه كتخلعيني عليك، نوضي راه مبقيت فاهمة فيك والو. والو يا انا بحال الميت في داك الدار. داز شهر شهرين، ايوا من بعد شهرين صافي الخوف ركبني. بقيت كنقول شنو ندير، واش نقتل راسي، واش نقتل هاد الجنين، وشنو غادي ندير في حياتي، واش نصارح امي غيذبحوني، نقولها لخوتي غيقتلوني، حتى لا ما قتلني با يقتلني خويا، لا ما قتلني خويا يقتلني خويا الاخر. صافي تسدو كاع البيبان في وجهي. واحد الليله نط في الليل في تالي الليل بعد ما كان ما نعسو كاملين، هزيت الوريقات ديالي وخرجت تحدي، هزيت لبا الله يغفر ليا، هزيت له واحد 200 درهم وخرجت. صافي خارجة وانا ما عارفة راسي لا فين غادة لا عند من غادة لا اين الوجهة. مشيت المحطة، خديت واحد الكار اللي لقيته واقف، ما عرفتش شا فين غادي، قطعته ورزت. مشيت لواحد المدينة، نزلت وصلت فيها، وصلت كان النهار طلع، ليلة كاملة وانا غادا. ايوا مني وصلت صافي وصلت ودرت بوز، بقيت عارفة ما ندير، فين نمشي فين ندير، الله يا ربي اش كندير غنزيد نخرج على راسي.
شنو بغا نصنع؟ جلست فواحد الكرسي وبقيت نبكي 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 نبكي. جات عندي واحد السيدة: بنتي مالك؟ ياك لاباس؟ شنو وقع ليك؟ شكون تعدى عليك؟ صافي كنت فحال داك النفاخة اللي غير تمسيها وطرطق. طرطقت على داك السيدة، بقيت غير كنعاود لها ونبكي، نعاود لها ونبكي، نعاود لها ونبكي. عاودت ليها كلشي نازله وما فيها، وتليفوني غيطرطق، امي مسكينه تصوني تصوني تصوني، با كيصوني، خوتي كيصوني. قالت لي: شوف بنتي، انا غنصحك لوجه الله، نديرك في بلاصه بنتي ولا في بلاصه نفسي، وغنصحك نوضي جاوبي والديك ورجعي بحالك لداركم. قولي هاد الهضره هادي لميمتك او لا لباك او لا، ما المهم يعني شنو ما داروا فيك أحسن لك من من أنك تخرجي من الدار وتجلسي في الزناقي. شنو ما داروا فيك والديك كيبقاو والديك وما غيدوزوكش. أحسن لك من أنك يضربوك الزناقي ويضربوك الحيوط. قلت لها: ما نقدرش خالتي. بقيت كنقول داك السيد راني ما نقدرش، غير كنبكي ولا ما نقدرش ما نقدرش. المهم بقات جالسه حدايا مسكينه عنقتني وانا كنبكي نبكي نبكي حتى تهدنت واحد شويه، وتليفوني مازال كيصون. وهي تهزو، هي جاوبات. ما جيت فين نزولها التليفون ولا ندير شي حركة حتى كانت جاوبات: السلام عليكم. وعليكم السلام، الشريفة، راه السيدة البنيتة ديالك راها معايا، في المدينة الفلانية، أنا غنخليها معايا حتى تجيو ليا، وغنبقى كونتاكت معاكم، غنصيفطلكم لوكاليزاسيون أجيو عندها، وما تخليوش بنتكم وسمعوا منها. وهادي المهم هضرات داك السيدة، كانت واحد السيدة اللي كتعرف تهضر وكتهضر وديانية وكتهضر بالدين قال الله قال الرسول، وهضرتها سبحان الله العظيم كتطمئن القلب. صافي قالت لها أمي مسكينة دعات معاها، قالت لها: خليها معاك الله يجازيك بخير، ها هو خوها وباها يجيو ليها. داكشي اللي كاين. جاو لعندي، جاو مورايا، هي داتني مسكينة معاها لدارها، داتني معاها لدارها، بقات كونتاكت معاهم. انا غير كنبكي وكنقول يا ربي شنو غادي ندير ملي غيوصلوا، اش غادي نقول ليهم. صافي دوات هي حتى مع راجلها، عاودت له كلشي. وكانوا تا هما مساكن عندهم غير البنيتات، كانوا عندها هاد 4 ديال البنيتات. بحال حست بيا وحست بالمشكل اللي انا فيه. جا با وخويا الكبير، قبطت دخلتهم، رحبت بيهم، ضيفتهم هي والزوج ديالها، وقبطت با وخويا هي وراجلها وهضروا معاهم. وكما قلت لكم كانوا الناس ديانين وكيعرفوا بينهم وبين الله. عاودت ليهم هادشي انا اللي ما قدرتش نعاودو لحتى شي واحد. عاوداتو داك السيده لبا والخويا، قلت لهم راه تفلى عليها، وراه هذاك السيد اللي كان خاطبها، وراه ماشي بخاطرها، وراها صغيره وراها ما عارفاش، وراه يعني هو دخلها باسم زواج، وهذا وهذا وهذا. ومختصر المفيد انه هذه بنتكم، يعني ما عندهاش شي حل. راه كتبقى بنت، يا تخرج للزنقه غتفسد، او لا غتخرج يوقع لها كفس من هادشي اللي واقع لها. غادي تقتلوها بنتكم، يعني اللي جيتو ديروا فيها كتبقى بنتكم، ما عندكمش شي حل اخر انكم من غير انكم تحتويوها وتمشيو تقلبوا على هاد ولد الحرام وتصيفطوه فين يتربى. المهم با وخويا تصدموا. انا صراحه الله كنت مكبره المشكل، ماشي كنت مكبره المشكل، راه كبير، ولكن كنت خايفه من وليديا اكثر من القياس، مع العلم ان وليديا مزيانين وحنانين ونعم الناس. وحتى الناس اللي وصلوا لهم الفكره وصلوها لهم بطريقه اللي زوينه. يعني انا ما غاديش نعرف نوصلها لهم بداك الطريقه. صافي دازت داك الليله، شدينا الطريق، رجعنا. با وخويا ما لحد الان ما قالوا لي حتى شي كلمه. رجعنا للدار عاودوها لامي، جات لعندي امي كتبكي: ولد الحرام، ولد الحرام تفلى عليك، ولد الحرام ضحك عليك، الله يدير ليه، الله يفعل ليه. داتني امي للطبيب، شاف اصلا قال لها راه هاد الحمل عندها ماشي هو هذاك، راني محال انها تكمل بواحد النسبه ديال 80%، راه ما غيكملش. قالت له: ودي الحمد لله. ما علينا. انا صافي زادت الحاله ديالي تهورات كتر وكتر. رجعت، دازت واحد السيمانه وجاني واحد النزيف حاد. صافي هزتني امي وبا للطبيب،
با لحد الآن راه مازال ما دواش كاع معايا، ما كيشوفش حتى فيا، هو وخوتي ما كيشوفوش فيا، ما كيجلسوا حدايا ما ياكلوا معايا ما حتى شي حاجة. أمي كتدخل عندي مرة، من بعد صافي وهما كيقلبوا على داك ولد الحرام ياسين، كيقلبوا عليه با وخوتي، وأنا خايفة عليهم، خايفة عليهم هو ماشي خايفة عليهم منه، خايفة يديروا له شي حاجة ويضيعوا راسهم، ويضيع با ولا يضيعوا خوتي مساكن. كنقول يا ربي غير ما يلقاوهش، يا ربي غير يعطيني اتساع. ما عليناش. دازت واحد السيمانة كما قلت لكم وجاني واحد النزيف، هزتني امي مسكينة داتني للطبيب، لطف الله نزل والحمد لله مشى هذاك الجنين ما بقاش، الحمد لله هذا لطف من الله. بقيت تما واحد 3 ايام حيت كانت الحالة ديالي ضعيفة بزاف، ما لا ماكلة لا ما لا والو، عايشة قدرات الله. رجعت بحالي للدار شوية، با كيتعاطف شوية مسكين حنين، اما خوتي والو ما كيشوفوش حتى فيه. صافي دازت تموت على داك الحال، بديت كنرجع صحتي شوية شوية، كنحس نفسيتي. سافرت أنا وأمي عند خوالي لواحد العروبية، ارتحيت، جات أمي وخلاتني تما جلست واحد الشهرين. صافي رجعت فيها صحتي ونفسيتي، ورجعت الحمد لله مزيانة أونفورم. رجعت خدمت على راسي، قريت مزيان، بقيت كنقرا ونخدم، رجعت بحال اللي بديت، رجعت من النقطة منين وقفت. خديت الدبلوم ديالي، بقيت كنخدم ونجمع، نخدم ونجمع، نخدم ونجمع، ونقول وكنجمع عند الوالدة ديالي اللي ما عرفتش هضرات مع شي جاراتها ولا ما عرفتش شكون من شي وحدة كتعرفها، وعطاتها الفكرة أنه ندير الترميم. بقيت كنجمع لمدة ديال عام وأنا خدامة مزيان غدا أمور هانية، حتى جمعت الفلوس، جمعتها أمي كاملة وداتني عند الطبيب ودارت لي الترميم، ودابا اليوم أنا مزيان الحمد لله، نفسيًا مزيان، الصحة ديالي مزيانة، وكما كنقولوا رجعت أقوى من كيف ما كنت، وليت كنعرف الإنسان مزيان، وكنعرف نميز ما بين بنادم الخبيث وبنادم المزيان. غادي تسولوني على ولد الحرام ديال ياسين، نقول لكم من داك النهار ما عمري وليت عرفت عليه شي اخبار، وما عمري بغيت نعرف عليه شي اخبار اولا نتلاقاه اولا نشوفه اولا نسمع عليه شي حاجه، لا انا لا عائلتي. عياو معايا أمي وناس كانوا نديكلاريو بيه عارفين سميتو هذا، قلت لهم حقا راه ماشي سميتو هاديك، راه غير كنكذب عليه حتى في السمية. صافي كانت هذه هي القصة ديالي، وكنتمنى تاخدو منها عبرة، أنكم ما تثقوا في حتى شي واحد، لا باسم الزواج ولا باسم حتى شي حاجة، ما عمركم تثقوا في شي واحد مادام ما بيناتكمش شي وثيقة قانونية اللي غادي تقدر تنصفكم. وتهلاو في راسكم. السلام عليكم.